واحنا ننصدم من وراء هذا الشيء. ظلت بالنسبة للبديره هاي العرب محيطها حلفها، قاعدة بفار الحي السالم من الجسر هذا البيت ظاهر، هاي قاع عبد الخاكي. ترى هسه الشياب الموجودين خلى واحد يقول لا اخذها من صور التوزيع، فالقاع احنا نعرفها واحنا كاربينها واحنا اهلها واحنا مصورين. اليوم انا ما دلين عليها، سفاح جاني امس، من اقول لك جاني امس احنا اهلها القدامى ونعرف حدودها من ذا. اجينا وياك انت فهمتنا بوقي، قلت عمي السالفة بايقني اليوم بايق من قاعي ما فيها مشكلة. قلت لك عمي شو تريد؟ تريد الذرعه قيس هاي وقيس هاي. ايش تطلع لك بالذرعه زايد ناقص نص فيها. فيها شيء يا عمي الديوان؟ خابروا ابو علي اجوا. ها وراها من ايست من هذا الزلمة، هو عنده شغل قالوا لي داوم بالحشد. بعد ما صح له مجال لقيته فاتحة ام حبشه. قلت له خالي انت خالي وانت معزاز علي. قلت له جبار سلمان ما طيب خاطره، خابرته 4 ايام وما اجى، وهذا بعدين منصدم على الحج، تمام؟ نخيتك انت نخاف نخوه، انت هنا موجود والولد ولدك وتطلع عليهم اخوك. الرجال ما قصر، شهادة لله، اجوه ورحب بيهم وقال لهم انا حاضر وما رضى على سفاح. قالوا ولدي يريدون الدرعه، قاع سفاح مبيوق من عنده. احنا هنا البياعين واقع حال، ما انقاست شو اسمه، انقاست قبل على جسمه، لا جابها مساح ولا جابها شو اسمه، هالحد هو رايح طاب وطاب.